وهل تعاني من انقطاع في النفس أثناء النوم؟ وهل يصدر منك صوت شخير بصوت عال؟ هنا سوف نعرض لك أهم أسباب انقطاع النفس الانسدادي وأعراضه. يشكل انقطاع النفس الانسدادي النومي اضطرابا خطيرا يحدث أثناء النوم، ومن أهم أعراضه: أولا النعاس الشديد، ثانيا الشخير بصوت عال، ثالثا الصداع المزمن. إن من أهم أسباب انقطاع النفس الانسدادي هو ارتخاء عضلات الحلق الخلفية واللهاب ونزولها بشكل غير طبيعي. وهنا سوف نقدم لك علاجا لانقطاع النفس الانسدادي في المركز الأوروبي لطب الأسنان. يعتمد مبدأ العلاج بالليزر لانقطاع النفس الانسدادي، حيث يقوم الطبيب بتسليط ضوء الليزر على مناطق معينة دون الحاجة إلى استخدام البنج، ويعمل بشكل غير جراحي. تستغرق الجلسة 20 دقيقة بالعادة، ويحتاج المريض من 3 إلى 4 جلسات في العادة. يعتبر حل الليزر حل ثوري وحديث وآمن في نفس الوقت. ينبغي عليك استشارة الطبيب في حال تكرار هذه الأعراض. المركز الأوروبي لطب الأسنان معكم على قيد الأمل. دمتم بخير. للتواصل والاستفسار يرجى زيارتنا في الموقع الآتي والاتصال بنا في الأرقام المدرجة في الشاشة.